السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله، تفضل. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وهو الذي في السماء إله وفي الأرض إله وهو الحكيم العليم. وتبارك الذي له ملك السماوات والأرض وما لا بينهما اوصلها، والارض وما بينهما. والأرض وما بينهما وعنده علم الساعة وإليه ترجعون. ولا يملك الذين يدعون من دونه الشفاعة إلا من شهد بالحق إلا من شهد بالحق وهم يعلمون. بارك الله فيك يا إبراهيم.